مشروع أرعبت الأبيب وطهران. الدمار سيلحق بهم والخطر يحوم حولهم، والنتيجة اتفاقا لتدميره. حلم العراق القديم ومشروع صدام حسين المرعب، طاقة وصواريخ نووية بأياد عراقية وخبرات فرنسية، والنهاية كانت بغارة قاتلة. مفاعل تموز العراقي، نووي صدام حسين. بداية المشروع. منذ خمسينيات القرن الماضي سعى العراق لامتلاك الطاقة النووية بأي شكل، وكان له تجربة فاشلة عام 1958، لكنه في العام التالي بات العراق عضوا في الوكالة الدولية للطاقة الذرية، ما كثف من محاولته لامتلاك مفاعل في البلاد. ففي العام 1972 كانت المحاولة الأولى، حيث سعى إلى الحصول على محطة للطاقة الكهرونووية، وذلك من فرنسا، لتوليد الكهرباء بسعة 515 ميجاوات. إلا أن الطلب رفض رسميا عام 74 لحجج عدة، أبرزها عدم السماح لتواجد المحطات النووية في الشرق الأوسط. إلا أن العراق استمر بمحاولاته، فقد حاول الحصول على محطة مشابهة من الكنديين، إلا أن الطلب رفض أيضا في ذات العام. حينها قرر اللجوء للخيار الأخير، حيث تم التواصل مع شركة نيوكليبراس البرازيلية، وسريعا قدمت الشركة عرضا مغريا ينص على إنشاء محطة للطاقة الكهرونووية بسعة 980 ميجاوات. لكن الأمر يحمل الكثير من الخطورة، فالشركة المنفذة لا تملك خبرة واسعة في بناء المحطات، إضافة للقدرة العالية التي حددتها، ما دفع العراقيين للتراجع عن المشروع خوفا من الأضرار التي قد تلحق بالمنطقة. الحلم يتحقق. مع أوائل عام 75 وافقت فرنسا أخيرا على بناء مفاعلين في العراق، وأعلنت الموافقة خلال زيارة جاك شيراك لبغداد، الذي بدوره دعا صدام حسين الذي كان يشغل منصب نائب الرئيس لزيارة فرنسا. وبالفعل بعدها بأشهر وصل صدام لباريس، وزار بمرافقة شيراك مفاعل ساكليي الفرنسي، ووقع العقد مع هيئة الطاقة الذرية والبديلة الفرنسية، الذي تضمن عدة نقاط أبرزها أن تكلفة الإنشاء بلغت 280 مليون دولار، وذلك مقابل بناء مفاعلين. الأول حمل اسم أوزيراك بسعة 45 ميجاوات قابلة للتطوير، وأطلقت عليه الدولة العراقية اسم تموز واحد ليكون هو المفاعل الرئيسي، والثاني تدريبي بسعة 600 كيلو وات وأطلق عليه اسم تموز 2. كما نص الاتفاق على تجهيز المفاعلين سنويا ب 72 كيلوغرام من اليورانيوم 235 بتخصيب بنسبة 93%، وتدريب 15 عالما عراقيا على إدارة المفاعلات. كما نص على بدء العمل بالبناء خلال عام واحد، ما حول الحلم العراقية إلى حقيقة ستنفذ قريبا. المفاعل يعمل. بدأ العمال بأعمال البناء في يونيو من عام 1976، وذلك في منطقة تويثا قرب بغداد، حيث تم بناء مباني سكنية وغرف للعمل والسيطرة بالكامل، وكانت بانتظار وصول قلبي المفاعلين من فرنسا، إلا أنها لم تصل للعراق. ففي أوائل عام 1979، وبينما كانت تقبع في ميناء تولون قبل شحنها للعراق، تم تدميرها من قبل 7 عناصر يتبعون للموساد الإسرائيلي، ما أخر أعمال البناء عاما كاملا. وتبع تلك الحادثة اغتيال عالمين عراقيين كان من العاملين على المشروع، ما أخر أعمال البناء حتى العام 1980. وفي ذات العام وصلت أول شحنة للوقود، وبدأت عملية تحميل الوقود في المفاعل تموز واحد، وبعدها بعدة أشهر في المفاعل تموز 2. ورغم إعلان العراق أن المفاعلات ستستخدم لأغراض سلمية، إلا أن الجميع كان يدرك أن نسبة التخصيب العالية
تمكن العراق من استخدام المفاعلات لأغراض عسكرية، الأمر الذي أقلق إيران ومعها إسرائيل وجمعهما لتدمير ذلك المفاعل بأي شكل كان. الغارة الإيرانية الأولى. في سبتمبر من عام 1980 أطلق صدام حسين رصاصة الحرب العراقية الإيرانية، ما زاد من تخوف الإيرانيين أكثر من النووي العراقي، لتبدأ اجتماعات مكثفة بين المخابرات الإيرانية والإسرائيلية، عقدت بعضها في قاعدة همدان الجوية وأخرى في شقة في العاصمة الفرنسية باريس. وقد وجه الموساد عددا من النصائح للإيرانيين، أولها ضرورة تدمير المفاعلات لهزيمة صدام حسين، وذلك دون الضرر بقلبي المفاعلات أو اليورانيوم، ما يعني تدمير المباني والمختبرات والمكاتب، وأهمها غرف السيطرة الكلية. كما نصح الموساد باستخدام طائرات فانتوم F4 مع صواريخ مايك 82 أو مايل 84 بحمولة تدميرية لا تقل عن 4 طن من TNT. وبالفعل بعدها بأيام بدأت تدريبات الطيارين الإيرانيين على التحليق بشكل منخفض وسريع. وفي 30 من سبتمبر عام 1980 أقلعت 4 طائرات من طراز فانتوم F4 مجهزة كل واحدة ب6 صواريخ مايك 82 كانت قد أرسلتها إسرائيل لإيران، كما حلقت 6 طائرات من طراز F-14 بمرافقة السرب حتى الحدود، حيث انقسم سرب الفانتوم لقسمين، الأول اتجه صوب العاصمة بغداد، والثاني صوب المفاعلات النووية، وذلك لإلهاء الرادارات العراقية، حيث نفذ القسم الأول غارات على محطة الدورة الحرارية، ما سمح للقسم الثاني التحليق بحرية فوق المفاعلات واستهدافها ب12 صاروخا أصابت 2 من أهدافها فقط، وكانت قسم المختبرات والمعهد النووي، فيما سقطت 9 في أماكن فارغة و1 آخر لم ينفجر. حينها أعلن العراق أن إسرائيل هي من نفذت العملية، وذلك بسبب نوع الصواريخ التي تم استخدامها. فشلت العملية وقررت إسرائيل حينها تنفيذها بدلا من الإيرانيين، لتطلب منهم صورا دقيقة للموقعين، الأمر الذي حصلت عليه في نوفمبر من ذات العام، وبدأت التجهيزات للغارة الجديدة. الغارة القاتلة. عبر الصور الجوية الإيرانية تمكنت إسرائيل من بناء نماذج حقيقية للمفاعلات العراقية، وبدأت عملية تدريب طياريها على الاستهداف الصحيح، وذلك بين قبرص وإسرائيل. وحدد يوم العملية في 10 من مايو عام 1981 باسم العهد الجديد، لكنها ألغيت في اللحظات الأخيرة، وذلك بسبب تخوف رئيس الأركان من خط سير الطائرات، ليحدد موعد جديد للتنفيذ باسم عملية أوبرا، وذلك في 7 من يونيو من ذات العام. وبالفعل في تمام 4:55 عصرا أقلعت 8 طائرات من طراز F-16 مع سرب حماية من طائرات F-15، وذلك من قاعدة عطسيون الجوية العسكرية، لتتحرك بموازاة الحدود السعودية الأردنية، ومن ثم تدخل للحدود العراقية السعودية، مستغلة بذلك ثغرة في الدفاعات الجوية العراقية التي نقلت أغلبها نحو الحدود الإيرانية. وفي تمام 5:50 عصرا ألقيت خزانات الوقود الإضافية، وفتحت الطائرة المساندة راداراتها للتشويش، ما سمح للطائرة الثمان باختراق الحدود لتلقي 16 صاروخا على الأخوين تموز في تمام 6:35. وفي تمام 8:00 كانت الطائرة قد هبطت في القاعدة الإسرائيلية من جديد، بعدما حولت المفاعلات إلى دمار كامل، وأنهت حلم العراق بامتلاك قوة نووية. ورغم محاولات صدام حسين إصلاح الضرر، إلا أن دخوله في حرب الكويت أنهى كل المشاريع النووية التي يمكن تنفيذها، ليتحول مفاعل تموز إلى قصة تروى للعالم دون أن ينفذ على أرض الواقع.